صباحو، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله اموركم تمام. So امبارح ما تقولوا ما صورت لكم الفعاليات، كل شيء عملناه صورت لكم اياه، بس امبارح نمنا كتير، يعني او انا بس نمت كتير. نمت كم ساعة؟ اول شيء بعد ما رجعنا من السوق اخذت 3 ساعات قيلولة، بعدين رجعت نمت، صحيت اليوم الساعة 12:30. So عم بريح، عم بريح. هلا بدنا نطلع بعد شوي، رايحين على مطعم، وحامل معكم ميك اب، بس قلت نتسلى واخذ كم سؤال منكم وانا عم جهز حالي. So خلينا نشوف. Okay، لقطوني اني قاصة شعري. Yes، so شعري كان شوي تعبان، فقلت له لانه رايحة على البحر وهيك، so ما بدي انتع شعر تعبان على الفاضي، so قلت له قص شعري. بس شعري طوله ضل واحد، بس صار طبقات كتير، so عملنا كتير طبقات، فمشان هيك في عالم عم بيقولوا انه الشعر صار خفيف. لا، شعري ما شاء الله اندق على الخشب، نفس السماكة نفسه، بس صار في طبقات، يعني حتى قدام انه هاي كله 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 طبقات من ورا. So yes، قصيت شعري وانبسطت. بس انا لو بايدي بقص شعري كلياته هيك. غرامي. تعرفون؟ غرامي هيك كنت عاملتها من قبل. بصراحة بحب الشعر القصير، يعني شهادتي مجروحة بالشعر القصير، بس شو بدنا نعمل، جوزي بيحب الشعر الطويل، فأنا عم برضي جوزي وعم برضي حالي، يعني بقصر الغرة كتير قصيرة ومن ورا بتركه طويل. هذا اسمه ذكاء، برضي جميع الجهات. So منرتب. ايه، نشرت post، روحوا شوفوه. شو بتقرب لك مجد؟ So مجد هي بتكون اخت مرت اخوي، يعني هي بتكون بنت حما لشيرو. هذا والله بتقرب لي، يعني we are family من طرف شيرو. هحط corrector هيك بس مشان بعدين احط concealer. Okay، done. وش جوك في ال music حاليا؟ رح اخلي جوزي يجاوب على هالسؤال. علي صوتك مشان يسمع. شو جوي؟ شو انت على طول بتتمسخر، بتقول شو؟ ما بعرف، يعني يا يعني ما في لك جو. الصبح دبكة، الظهر لاتيني، المسويات بوب امريكي، وبالليل house اجنبي. So يعني ما عندي انه نوع music معين بحبه، انا بحب الاغاني. So يعني مين ما طبل لك ترقصي. ايه، يعني انا بحب الاغاني بشكل انه اذا في غنية عجبتني ان شاء الله تكون بالصيني بدي اسمع، اذا غنية كذا. بس حاليا يا اما لانا ديل ري او اغاني مصري مهرجانات. هدول لما عم تتجهزي تعطيها شرايين يعني. ايه، يعني اغاني حزن وهيك، او حزينة شيء انت مرتي؟ لا، بس بحب بحب بحب. So اذا هلا انا ما عم بصور لكم بكون عم بسمع لانا ديل ري او بيلي ايليش او مهرجانات. نارين، كيف تعلمتي الإسبانية زمان؟ Okay، so لما كنا بالسويد كنا مجبورين بالمدرسة انه حصة نتعلم فيها لغة جديدة غير السويدي وغير الانجليزي. So كان في الماني، كان في فرنسي، وكان في اسباني. هدول ثلاث لغات، وانا اخترت الاسباني لمدة سنتين، لان درستها I think لا، درستها، ايه، درستها بالسابع وبالثامن وبالتاسع، يمكن 3 سنين. وكان عندنا يعني بالاسبوع تقريبا شي 3 حصص، ويعني كنا شاطرين كتير. ف تعلمتها بالمدرسة وكنت شاطرة لدرجة انه انستي اللي كانت بالصف قبل ما تنتقل وتغير مدرستها عطتني رقمها، يعني قالت لي اذا في شي بدك اياه please هذا رقمي واحكي معي. على قد ما كانت الانسة بتحبني، وانه كيف انه انا ما الي عروق، هلا صح انا عروقي اسبانية وجذوري وهذا، بس انه كيف هالقد متمكنة من لغة ما أنا ما الي اي صله فيها. بس لما طلعت بالصف التاسع، بالعاشر، لما خلص نقلت المدرسة، بطل في انه ندرس اللغة، فخلص يعني ما مارست اللغة وهيك، فشوي شوي تلاشت. فهلا اللي عم بعمله حاليا اني عم بدرسها من اول وجديد، وعم بحس كأنه مخي بس هيك يعني هيك بس عم بيتذكر، يعني بس عم يتذكر، ما انه يعني عم ببلش من الصفر او شيء. so كتير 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 مبسوطة. هلا حطينا concealer. ليش انتو العائلة كلكم ما بتسافروا مع بعض؟ حاسة انه هاد جلال عم يبعت من حسابه ال fake، بس رح اقول شيء، انه صح نحن كل اللي تحت ولا مرة سافرنا العيلة كلياتها مع بعض، لأنه ما شاء الله نحن كتار، يعني نحن كتير كتار. الوقت اللي بناسبني ما بيناسب غيري والعكس يعني. ففيني أقول إنه في سفرة عم نخطط لها، بس هاي السفرة لازم تصير السنة الجاي. sorry، بس يعني هذا أفضل شيء نقدر نعمله، إنه نخطط للسفرة رح تصير السنة الجاي. so إن شاء الله في سفرة لمكان جديد ولا حدا من العيلة رايح له، رح تكون كتير حلوة، رح تكون تجربة بتجنن. so بدنا بس Here's how I added كم شهر، already صرنا بالشهر الثامن، يعني انه 5 6 اشهر. okay، ثبتت بال powder وعملت شوية freckles. انا already اصلا عم يطلعوا بسبب الشمس، وصايرة كتير حب اني احط blush بعدين احط concealer، هيك عم بحس عم يطلع كتير smoother كيعني look نهائي. so, شو قصة السوارة اللي بإيدك هي؟ so, هي رامي جاب لي اياها. I love it so much. يعني ما بشلحها. للحين. بحس انه بضلني لابستها وبتروح مع كل شيء، يعني بتروح مع الذهب، بتروح مع الذهب الابيض، الذهب الاصفر، مع ال rose gold وخلص. يعني هي اصلا هي اسمها tennis bracelet لانه I think لاعبة تنس لبستها ولعبت فيها تنس، فصار اسمها tennis bracelet، وانا بلعب تنس، فيلا انه هيك ركبت. so هيك انه خلص بحسها بتزبط على كل شيء، وكتير اني اشلحها صعب لانه في عليها double lock، فانه مشوار اركب واشيل واركب واشيل، فخلص خلص رح احط I think. okay، so حطيت سحبة liner، شوية eye shadow. بصراحة حبيت العيون كيف طلعوا والنمشات. حنحط liner. So I think عبالي حط موكا هيك. خلصنا، حنثبت الميك اب. طبعا عم بستخدم هذا السبراي بالسفرة لانه ما بدي اياه يتحرك.